السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. هذه جلابه طروزه طرز رباطي باليد، معها الحرير اللي طرزنا به. كنطرز بالحرير طرز الماكينة ماشي بحرير القصبة، قليل فيه كنطرز طرز بحرير القصبة. هذه الرشمه ديالها حطيتها معكم هنا بقى مرشومه. ندخلو نخدمو على راسنا ونتعلمو نخدمو، ما نبقاوش غير جالسين كنشوفو في السما ونتفرجو في التلفازه. تعلموا صنعه، خدموا بها جليلبات راسنا. ايوا حسن ما نبقاو جالسين غير جالسين. طريقه الخدمة ساهله، كنخدمو وبريقه، الطريقة ديالها واضحة وباينه، ما عندك فين تلف فيها. وريقه هي كتبداها من تحت، هي كتبداها من فوق. اذا كنتي متمكنة كتبداها من اي اتجاه كتطلع لك، يعني اذا كنتي كتعرف، اذا كنتي كتعلم. انا كنفضل ملي تكون الطرز تبداها من تحت، وملي تكون العقيق تبداها من فوق. العقيق فاش كتبداها من فوق كتخرج لك مزيونه متقونه، لان باقي مبتدئة. اذا كنتي عاوتاني بالطرز باقا مبتدئة كتبداها من تحت حتى هي باش كتخرج لك مزيانه. والطريقة واضحة وما فيها فيتلف، يعني كتمشي غير بالضربه قريبه على الضربة، هذيك هي الطرز الرباطي كيبقى دائما نفس الطريقة، وضربه حدا ضربه بغرزه الحشو، ولا كتدخل غرزه الدويدات، ولا كتدخل الغرزه الفرنسية، غرزه العقدة، يعني الشدة، غرزه الشدة حتى هي، يعني كتبقى الغلبة الطرز الرباطي كيمشي بغرزه الحشو، اما الطبقي كتدخلو غير كاضافات. هنا كنخدمو كنطرزو عريش حتى هو، الطريقة حتى هو سلسه وحده بوحده. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوناش من البصمة والبارطاج لتعم الفائدة. الغلبة الناس غير كيتفرجوا كيخرجوا، ما كيعملوا لا اشتراك لا بصمة لا partage لا تعليق لا حتى شي حاجة. الفيديو كيطلع ولكن ما كيعملوش هادشي هذا، ما كيتقترحش على ناس اخرين كثار. على داكشي يعني المشاهدة في القناة طاحت، على داكشي ما بقيتش كنعمل فيديوهات بزاف، يعني حتى من راسي باني كنصور فيديو وداكشي في النهاية ما كيطلعش. يعني اذا شفت بان الفيديوهات بداو كيتقترحوا كثار وكيطلع المشاهدة فيهم كثار، يمكن لي نبقى نعمل فيديو كل نهار واحد في النهار كيف ما بغيتو نتوما. طبعا على داكشي كنتجه للمنصه الزرقاء كيطلعوا لي فيها الفيديوهات، الصراحة كنعدلهم، الناس كتقدر تما التعب، كيعملوا لك اللايكات، كيعملوا لك المشاهدة، كتطلع بزاف، ماشي فحال هنايا ما كتطلعليش. المهم انا مهم عندي انه لو يستافد غير واحد هذاك هو ربح بالنسبة لي، اما ما كاينش شي ربح اخر يعني بالنسبة لي انا، غير استفاده الناس كما انا استفدت، الواحد يتعلم كيف ما تعلمنا كاملين وخدمنا بهذا الشيء اللي تعلمنا على راسنا. هنا كنخدموا بالسومو حتى هو الطريقة ديالو، ها هي ساليناها، ها هي كيفاش جات جلابه غزاله خفيفة، كيمكن لك تخدمها بيدك راسك بلا ما تكتنى حتى شي واحد زعما يخدمها لك. اذا كنتي متعلمة كتخدم راسك دغيا دغيا. وشكرا على المشاهدة وتحياتي لكم.